تغريده العندليب سمعت شعرا للعندليب تلاه فوق الغصن الرطيب إذ قال نفسي رفيعا لم تهوى إلا حسن الطبيعة فالعيش عندي فوق الغصون لا في قصور ولا في حصون وفي فروع الأشجار بيتي فالظل فوقي والزهر تحتي يا قوم إني خلقت حرا لم أرض إلا الفضاء مقرا فإن أردتم أن تؤنسوني ففي المباني لا تحبسوني وإن أردتم أن تنطقوني فأطلقوني فأطلقوني